ديال لا ديفيرونسيي مثلا مرا تفميون يطبق القانون فينا الدولة القانون مي مرا تفميون يدير القانون واش يطبق القانون انت خدم الله دوك الناس اللي مانا تروح انت في العائله طالب تفكيك في لا لوا فيك بغا سي بور سيت ريزون مثلا نصور يوم سوار كنا مين نبو بين مرزبان بثويا قارن زيد سبيب كاين الزمر هي اللي سبب غير المنزل بالله مو ماشي يوم ماشي السنه ماشي ال10 ماشي ال20 سبيك لنا خاطر زورا داول اللي غدا نوضيا كيسكيت كان السميت اسميت اساوي اسميت بالعهده الاولى ما تشفى ما يثمثل وغانا الخلف مدن خاطر زران مدن يركز كيسا 99 وداير باش نشوف كان اللي ولاش قوانا بالكلمه امك اقول لك سبيك كان en 99 il y a eu 7 candidats aux élections présidentielles 7 candidats تخرمت 6 يقيمت يوم ils n'ont pas annulé les élections 20 ans après 6 candidats يتأخر ديون ils ont annulé les élections. شو هذا الرأي؟ شو القانون اللي يدخل في المكان؟ كي يدخل في المكان؟ خاطر نظروا بلي ماشي القوى اللي تسدوا الحكومة كي يرى المؤسسات هي مؤسسات شكلية de faux partis politiques, de fausses élections, de fausses lois. من بعد تمكن تاكين على براني مدنا ما كنت مرتنا عادي نسعى 60 شين دو راديو 60 راديو نسعى 15 شين دو تلفزيون نسعى 60 جورنو نسعى 75 بارتي بوليتيك نسعى السينا نسعى لاسومبلي ناسيونال نسعى كل وبصح عارفين الفراغ الدستوري ربما اولا تدخل عند الكتابه يولي تحكم الجزائر التدخل يفضل اي تحكم في الجزائر برا الدستور يتحس داخل الدستور لا يحكم La Constitution serve mal. Ils disent des soins Philippe Bernard, Nijman des 4 cinémas de majesté. La Constitution, voilà l'institution exane, normalement, salahia, ahliya. إوا كانت تكتب هنا في لا كونستيتيسيون إكس عن لا بريروغاتيف باش ندخل لا كونستيتيسيون خمم لا كونستيتيسيون دون اون سال سينما عامين الفرق كي نقول لك أتفهم بلي توت لي كونستيتيسيون الجيريان ساعات المدة الصلاحية نيس عامين لا بروميير كونستيتيسيون 63 يوسف بومدين إكس بن بلا تروح لا كونستيتيسيون يروح وين كليتي ديال قيمة مدن الجزائر depuis 65 بلا لا كونستيتيسيون أنا 1067 شحال هايلي 11 سكواس 67 يخمد بومدين لا شارت ناسيونال الميثاق الوطني في إطار الحزب الواحد ولا شكون يشاور le peuple algérien n'a pas été associé n'a pas été consulté mais يسيفي تتفلنا 76 78 يبغى لا فور بي بومدين يروح بومدين تروح لا كونستيتيسيون نقيم بلا لا كونستيتيسيون انمير لو 23 فيفريي 1989 اسمي ضران لي زيفينمون دوكتوبر 88 يضرا وين يقدران من بعد شاد لي يكتب لا كونستيتيسيون لو 23 فيفريي 89 2 ans après 91 coup d'état contre la démocratie, contre les élections, il rachète sur la Constitution. Nous avons la Constitution. En 1996, Youssef Zerouane,
يخدم لا كونستيتيسيون 87 98 ديميسيوني تروح لا كونستيتيسيون يروح زاويه ما قيمت لا كونستيتيسيون وين كلي ديالنا انا بريزيدون ولي لا كونستيتيسيون ذكر راس المحاولات يخدم يشارك كاع بالدستور ويقول لك الدستور هو انا نزرام يستخدم سي ديالنا تكنيك ديالنا الملكيس سي بور سيت ريزون مثل السكيمات كلي في الله كاينين الفراغ الدستوري ايوا شوفوا كل من الفراغ الدستوري اقرا ديال الفراغ الدستوري يلو كنا بنرفد اين كنت بلاتي لا كونستيتيسيون الصح زرام دي لا كونستيتيسيون اللي 212 لي زارتيكل 212 ماده جماعه لنا انو كنا نقي هاد نحسب شحال الخروقات الدستوريه combien de violations de la constitution le nombre de violations de la constitution elle relève le nombre d'articles de la constitution d'ailleurs la preuve de quel droit l'article elle dit le chef de l'armée c'est lui qui ordonne l'application d'un article de la constitution qui lui donne ce droit السنان بغا ما خصتو زعما تبغى ما تلعب من المراوغه مي بوندون 15 لو كاين انا نشتكي نعقلك ولا شكون نرقد فيها غير دوبوي لي جون دو ورقله اسمينو لينا انا ما تسقف لا ولايه ايزون موناسي دو سويسيد كوليكتيف شنو المعنى ما تعرق راسك ورطي لا ولايه ترابون الجزائر ما فيه الزلني دا من الشهداء هذا اللي المزين هذا ما السقف لا ولايه المناس دو سويسيدي مي تي سي اون كروند سي ان كروند ميساج بوليتيك وين يخدم انت سالتين ما راه يولي بلي غير المزيان كان دنيك وترابو المناس دو سويسيدي سي كوميم ان ميساج lorsque des jeunes se jettent dans la mer شحال ديالنا البحر شحال تيمات يقتلون ولا شوك سلان ولا شوك ولاني ميران ولا بلوس كو سا تعدنتي ناس الرات تقدر الخطوط الحمراء تروح على ظهر كاينين الطابور ما تهضرش على مؤسسات الجيش وما تهضرش على صحه الرئيس وما تهضرش على الدستور انا خدنا كاينه في لي روسيت لا غاسترونومي الرات صرف نتاع اللي عدلتي ناس الا وجود لينا اننا غير اللي قلت في اللقاء وراه يريح 2019 2024 2030 يا اخي استهزأ باش نشوف لينا اننا غير نعرفوا اللي ما يحبناش اننا سكيت شوف لينا عدلتي ناس صورنا لما ملي كنبداو الجزائريين بدا يتقارن بدا سنه كيما قرن الذباب الالكتروني لكن طابو اهانه مؤسسه الجيش اكبر اهانه لمؤسسه الجيش عندما يكون رئيس القوات المسلحه فوق كرسي متحرك هذه هي اكبر اهانه للجيش في دوله بحجم الجزائر اللي حروها 1,500,000 شهيد يكون رئيس القوات المسلحة وزير الدفاع فوق كرسي متحرك أكبر إهانة للشهداء وأكبر إهانة لمؤسسة الجيش وهذاك الوقت أي غير خطأ نكون إذا روت فاميل باسكو نكون بس غير سكيت moi j'assume mon discours mais je l'assume dans le cadre d'abord du respect je n'attaque pas les personnes je n'insulte pas je porte pas atteinte à l'intégrité des personnes à l'honneur des personnes mais sur le plan politique je ne mâche pas mes mots je n'ai pas peur même commissaire ما يمدد غتقابل السلقات ميزاري غيعرقوا بالويسك تقولوا تقلبا ils essaient quotidiennement 10 بيك زرع
مي لاش شرا دابا هذا عرضا امشي تستكشمل دي فضائح اخلاقيه، هذا عرضا امشي تستكشمل دي فضائح ماليه، هذا عرضا تستكشمل مستوضنا راه اك السمر لو قادر يسوقون في الدعايه لو كان يزديقي لو كان يزديقي كان يزديقي تساف مشمر تنبو قلبت جنجونا من بعد ودو فينا راه وفند باللي كريم طابو يعداد لايروبور هو ريكم ديني خدنا فوتوك ضرب راه يعني يوم دي ابليت تصير هي لي يوم دي قوان وكلين تشربها وكلين تشربها كنمشي مع لايروبور هي لي ولاد يروح البلد هنا كريم طابو خدنا فوتو يدي جو لو في افيك بليزير جو لو في افيك البراب je le fais avec des malades mentaux, je le fais avec des handicapés, je le fais avec des jeunes, je le fais avec tout le monde, je le fais fièrement. Je le fais fièrement. Je le fais fièrement. Avec Amir, avec Zetot, avec Rabrab, avec tous les Algériens, quelles que soient ces personnes, sans exclusion. Il a des idées politiques, chacun défend ses principes, chacun défend ses idées politiques. C'est pour cette raison, تيني ساقر انا كنت ندير عندنا اخاطر تشانا ندير كل دي فو ديبا تشانا ندير الفو ديبا دي هنا كندير كنا نستخدم هناك تيناقوسين سن ايوا كنا كستون الجرام ايوا كنا كستون السمر وكذا راك يحضرنا في عملات فرنسا الديارس الزواف القبايل الشاويه ادخل كلش باش تستون اكثر التكليف وكنا ناس نسيم اسن جاوبيه وثيوه زرا باش غير بغا ندير انا انسان نكوني اسميت ذات قراوله ايوا كانت تسجلن وراولنا غتقنا مزروي بدات سي خراطه لو 16 فيفري اكل خنشله لو 16 فيفري يميرن سي 16 فيفري سي لا كومين الخنشله أكل لا كومين خراطة سي لا كومين للكاهنة أكل لا كومين 8 ماي 45 سي اون كويرونس افيك ليستوار زعما لا ديفيرونس سي كو نكوني غاد نقارب اللي سي لو ديبي دو لا سوليسيون اللي ثني تتوالي سي لو ديبي دو لا كريز إوا عام يلي مونطالمون شفت تخميم بلي لا سوليسيون كما سا لو 16 انت تتولي بلي البروبليم يجيك مثلا لو 16 تاكي تا نستان زوالي تا يثبت تسنان يوعار ما يلي ما دير بوتفليقه هذا لو كنت يكسل اكون هنا راه ديقان بوتفليقه ماشي اللي كون ويث يكسل بوتفليقه استقال لا ديفيرونس هي مثلا سي كو لو كان نبغي نسني اثنين فيك مازال بوتفليقه دي الزمان النيل طرطاب والسعيد والنصر والتوفيق والكايد والشكيب وعماره وعمرهون كانوا كاع خوا il n'y a aucun problème جلسنا الا نبكث نسحمينا من داير العهد الخامسه وين داك يشطح النساء وين داك المنظمات التجار منظمات الفلاحين المنظمات الطلابيه الزوايا السحمنا من داير العهد الخامسه ويرنا اثر قرش غسل ما زمرن هذا السؤال تقو داخل التركزه. Je défie ceux qui prétendent lutter contre la corruption, qu'ils rendent public les 6 millions de signatures de Bouteflika. Qu'ils rendent public. Je les défie. Ils vont publier les 6 millions de signatures de Bouteflika. Et puis, puisqu'un Karmbelin, il se remet. يسلحين زي سوق الرئيس يونم كاع كي نسمي في الاكسبرسيون يروح على مدينه يقرين غكمان تصدق نوض تسوى الغلط قرش من بيت اولا نديرو لنا ما الا بصح غير تخمين ما الا يهضر ما الا ينقصص كان الصوت كنا بدينا نخضر الابراهيمي ما الا يتخمم كنا ندير عماره بن يونس مثلا ماذا بينا في الوليد الحراش ماذا بنا في داوين
بوتفليقه يعدات إناث ماشي قضيه الفساد، قضيه خيانه وطن، خيانه وطن. يا السي القايد صالح ولا حبيت عقل انك تحارب الفساد وتسترجع هيبه الجزائريين هو تقديم عبد العزيز بوتفليقه امام الحاكم بتهمه الخيانه العظمى، بتهمه الخيانه العظمى. والخيانه العظمى كاين ماده قانونيه ماده دستوريه تهدرت في الخيانه العظمى، ما الى الصح 177 ماده 177 تتكلم بصراحه على الخيانه العظمى. ويرنا نزرب لانه كان قد نجبد مراه هذه نهدو دراه، اما شي حاجه بوتفليقه غادي يدور سي بور سيت ريزون يتمثل إلو كان نجبد les 6 millions de signatures trafiquées pour Bouteflika. Qui a ramassé ces 6 millions? C'est Bedoui, c'est les Wali, c'est les parents, c'est les trafiquants de drogue, c'est la mafia locale. الوي كان يكون دي جمال ويرنا في زرامني بارو يجي اشون تكرا كل جمعة اما انا دي نهد ودرا اخطر ثورة من ذاك اون دينيا من ذاك دي رابو بنت فنيونا الحرج ديالي وكيدي تركيكين دي رابو والله هذه هنا ديالي تركيني هذه فوق يفكير اولادي فوق يفكير سي بور سيت ريزون وكالاكين اجي نجون الدوار اسقرناها هذا خصها تسوات سي بور سيت ريزون سي بور سيت ريزون مثلا نكوني المقصود ان غاس نقار بركات في كركاس بركات كنا باسكو مدينه الخدعه ولينا قارنا نفرط يونواز ولينا قارن اسنج يونواز ادير في سوق الروم خاطر سيارة ديال في سوق الروم يزمر هذا ديالو سلمى مرة قران يوجدو نكوني غير ريالتي كنت سنقار الى قد سيدي لا جوستيس اون جوستيس انديبوندون زعما يغار لا جوستيس انديبوندونت d'abord c'est une justice qui obéit à la loi et elle ne va pas obéir aux ordres. وما تنهضر بالليل العداله لازم تكون عداله مستقله لا تخضع للاوامر مش قضيه رانا مساندين ويحيى يربور دي برينانا مش مساندين هذوما اللي راهم في الاحداث لا احنا في واش خايفين من هذا الناس اللي كانوا في العصابه خاوه درك يمدوا الاوامر باش يوقفوا الناس وكي يحسوا باللي الحراك نقص يمدوا الاوامر باش يطلقوا سراح الناس وحنا ما نقبلوهاش ذا شو غير ضماننا ذا شو غير لا كارونتين غاية مثلا حساب نفسي غلطان ديال حساب نفسي هني نوانا كل خميس يوغان الفويتون يسو باس الخميس توك لي زاريستاسيون الخميس اي غير خاطر بين الجمعه يوكلت خلق نشفك ومازال تعرفوني وكلت فرق الحيران خدماني الكل تيلوفا خدمه التحريض كاينه شو سنيه زرا ما سمي راه لي زيفيرمون 2001 نرحم ربي الشهداء ديال المزينه كي يموتن لي زيفيرمون دو 2001 جو مي سوفيان السيد جورناليست Imiren, il souhaite passer. Beaucoup de gens s'interrogeaient, se posaient la question qui a donné l'ordre de tirer? Ou les journalistes déjà je suis un journaliste de Watan. Si Bouteflika ne donne pas l'ordre d'arrêter de tirer, c'est lui qui prendra la responsabilité.
il n'a pas donné l'ordre d'arrêter de tirer. Il va assumer ses responsabilités avec son ministère de l'Intérieur de l'époque, Nordin Yazid Zarouni. Donc, السكين أمير الليل منوالين تحرير une campagne de racisme, d'insultes, de tentatives de diviser les Algériens par tous les moyens. Lorsqu'on تخدم la violence, تخدم le racisme, تخدم التحرير, تخدم التسويلات, اسمنا ديني يون. C'est pas moi qui a donné l'ordre. Mais si tu ne donnes pas l'ordre d'arrêter cela, c'est toi le responsable. Si tu ne donnes pas l'ordre aujourd'hui d'arrêter la campagne de division des Algériens, c'est toi qui dois assumer les responsabilités et tu es mal placé pour nous donner des leçons sur le nationalisme. تسمي غسل القطة المتشردة التي تبحث عن لقمة كاشير. غادي نمشيو لعمل فرنسا. من كل وين لهم فرنسا؟ ذنوة شكون اللي مضى اتفاقية قانونية مع فرنسا؟ هو وزير العدل طيب لوح. Il a signé un accord avec la France pour éviter, pour empêcher toute poursuite judiciaire contre les responsables algériens. Est-ce que vous avez les responsables algériens, dans un accord qui a été signé par la France et le ministère de la Justice, empêche les Algériens de poursuivre en justice les responsables algériens? Mais qui est soutenu par la France? C'est vous. Qui est soutenu par la France? Depuis la flambée du prix du pétrole, et Mizran, c'est la qualité des responsables algériens. Je me dis que elle a donné une faveur à tous les responsables algériens, qu'ils soient administratifs ou militaires, pour le droit à un long séjour en France. كناش ندير كل l'autorisation باش يخدم الإقامة طويلة المدى في باريس. Est-ce que تزرم باللي tous les directeurs centraux, les ministres et tous les responsables algériens, on leur a donné une faveur d'aller s'installer en France pour une durée dépassant les 10 ans. بعد شو تغران؟ رحنا كرديه وما يروح يوين باش رايحين. دابا غادي يروح يخدم لا ريزيدونس، من بعد يوين الراويس، من بعد سنديويس ويزازنا كاش. سي كوم سا que la France a pris une partie de notre argent par le biais des responsables algériens qui ont transféré l'argent à l'étranger. France a شو تخدم باش تبسط الامور. Il a acheté un aspirateur. Il a acheté un grand aspirateur chez mais qui défie un pouvoir algérien. Ils ont acheté des villas. وين عملت فرنسا؟ يقولوا وين عملت فرنسا؟ سكن يخدم في الدولة الجزائرية. وين أنا un garage mécanique. سمعنا شنو يسمونوا له؟ un garage mécanique. شمالي من الناس كانوا هذا في يدسي. يدخل دي زامبو. أردت تروح للمزرعة تاخذ كل الطريزة كل كل ديسة. لا قاعد تجي. سي أمري ماشي مزيان. وكان ولا نسوان من السن سمانا سلوزين ماشي اللوزين. سي ان اتوليي. سي ان اتوليي. العيان تاع الكيرط ماشي تيكت ماشي مرطاي. Dans les émissions télévisées, dans les débats, ماشي تيكت. اسمي الله تمار. Quand il y avait Thomas, ministre de l'Industrie, j'ai fait un entretien des Watan, j'ai dit voilà les mensonges qui sont en train de vendre aux Algériens, les faux rêves, les illusions qui sont en train de vendre aux Algériens en leur faisant croire qu'il y a des investisseurs étrangers qui vont venir. Mais quel genre d'investisseurs étrangers? Nous regardons du parce que c'est des raisons mafieuses. Mais finalement, c'était quoi? C'était tout simplement
un mélange, c'est un laboratoire de mélange de substances, et la réalité est que l'Algérie a payé des sommes d'argent énormes, énormes. Oui, comment on désigne les responsables au niveau de ces usines? L'entreprise Air Algérie, les responsables de Air Algérie qui sont désignés partout. La liste des consuls algériens. Bien sûr, les relations هو سوجد من une génération العصابة النظام أتبي زواج أو نسوفي أنا في قبل ديروا الوقشيش ديجا لي ريزيرفي أما فتزرع ما تقشيش لا داكشيش لي ريزيرفي ما تقشيش لي ريزيرفي ديين ما تقشيش لي ريزيرفي ديين صافي دير لي هنا تنفيذ بالنسبة من التدريب كنقولش استخدمنا كتساوينا خاطر بتقرين سن الرنتة مرتد الملك نزل أما كان سعى عقد إلا هو اللي سنتي الجامع باقي ما يثبت أسبت فغني زايريين تزوارة أي غريب يفق زدخل قلنا ولا غير يفق الجزائر جمهورية ماشي مملكة أخاطر كنخلي مثال زعما ما يثبت شنو معنى الجزائر جمهورية ماشي مملكة باسكو ماشي كامل الأمور متساهلين même les romans rapportés, même les romans متلامسة. Il y avait des usines, il y avait des entreprises. Ils ont désigné d'abord des liquidateurs de ces usines, sous couvert de directeurs. Ils ont transféré ces usines vers la propriété privée, ils les ont vendues. Voilà, c'est des périodes de transition. C'est comme ça qu'ils se sont accaparés des entreprises. C'est un exemple. C'est un exemple. C'est un exemple. Et le week-end, je vais une expression. سلسلة الموسيقى إن يسوينا ثابوت من اللولل لما ذي سماون ماشي اللي تسمولن أقليل وايس نافرنس وكان ذي سماون يسويس تكسنتا سويس خدمنا مرمون أنا نسعى مرمون الناس مرمون هذه نشتكي خلينا مرمون هذا نسبت في القاعة مرنوس اللي في زيوزن هذا نسلك الشبيتة كيمي مرنيات مرنوس اللي بالهيمة اللي السامبول نديستاز يمرسي يبكي يمرسي يدو دايني غيجاني ما بين ديكوان مرات نسلكي بثيدير جيست باش تديني بالليل سي بوسيبل كاريم لافون إلي كانت الجماعة كل عيون الحكومة كيفهم دينير عارفين نسوكيها في كل شيء تقارن قلنا غادي نستحق بين الحل بين الحل يتمثل لي سوليسيون اكزيست سكيني حنا في النار شو كان لي سوليسيون il y a des principes les plus élémentaires. Le premier principe وكتبوا على لا سوليسيون اللي كاينش جربك خليت لك الاستقلال حولتها استعمار خليت لك الاشتراكية حولتها فساد خليت لك المصالحة الوطنية حولتها لا عقاب خليت لك الديمقراطية حولتها تهريج دوك ما نخليكش المرحلة الانتقالية على بالي بلي راك راح ترتب أمور العصابة وتعاود تجدد العصابة ما نخليها لك جربيه اسمي ديفون وجدها 88 ونسو زفارات فيه تغنينا فيه mais en 88 mais les Algériens ils ont payé la facture tout naturellement الساقية مريدينين
بن صالح السلغي سكرتير جينيرال دو FLN تورا لو كانت تهضرني ذوران لو كانت نهضرني ذوران او انما يبقى السكرتير جينيرال تاع جبهه التحرير عطيناك عهدها او انما يبقى السكرتير جينيرال جبهه التحرير التاريخيه اللي هي جميع المجتمع داكشي صافي وين قال لي يغور انا ديبري اكي قار لكني المراحل الانتقاليه نعدى ديك السنه وبصح نورمالمون تصحي مديني ما مسرايا كاع خاطر بصح نورمالمون المراحل الانتقاليه نعدى ديك السنه مي كنوي اكسوش انت مرتين لا بروف هذا الكلب بن صالح حياه مثلا يا اخي il a été désigné en 94 président للندوة الانتقالية 94 يرمز لنا كي عطاسو السينارة بن صالح 1994 il a été désigné pour conduire la transition. Après, Asmith Khamel le CNT, le Conseil national